والله يا شباب انا كنت رايح الكورس الصبح، لقيت فيه شبوره كتيره قوي والكورس اتلغى. محدش شاف حاجه، بس جات لي فكره حلوه. طب احنا هنعمل ايه؟ محدش اتحرك من العربيه. انا هنزل اشوف ايه ده. خلي بالك يا احمد يا وليه. خلاص مفيش حاجه مفيش حاجه مفيش حاجه. انا خايف قوي يا احمد. يا ستي مفيش حاجه، بس انا سامع اصوات غريبه، بس في حاجه غلط. خلي بالك يا احمد، في حاجه من هناك كده بيجري ولا ايه؟ من هنا؟ حاسس ده جاي بيجري علينا ولا ايه؟ ايه ده؟ ما تبصلوش ما تبصلوش، ما حدش يبص على بقه، ما حدش يبص على بقه. ايه ده؟ ده بني ادم طبيعي. هتركن ولا ماشي؟ ايه؟ اخلص. تكميله امشي. هتعطل خلف، الله يخرب بيتك.